ما الأذكار التي تقال في البرد والريح الشديد؟ نتعوذ من شدة البرد بالله والريح. ربي أسألك خير هذه الريح وخير ما فيها وخير ما بعدها، عفوا، وخير ما أرسلت بها، وأعوذ بك من شر هذه الريح ومن شر ما فيها ومن شر ما أرسلت به. أما الأول فلأن النبي عليه الصلاة والسلام قال: اشتكت النار إلى ربها فقالت: يا ربي أكل بعضي بعضا، فأذن لها بنفسين، نفس في الشتاء ونفس في الصيف، فأشد ما تجدون في الصيف من حرها وأشد ما تجدون في الشتاء من بردها، والله أعلم.